يتحاسب معاك لو ما دايراش la cire انت اليوم. شنو هو؟ شنو اش ما دايراش؟ اش ما يعجبكش؟ برزتك زغيبه. طلقي غير طلقي. مشيت للموسم مولاي عبد الله مع المرضى، مشيتي تدبري، مشيتي تدبري كاين ما يدار. بعدا مشيتي للبلاصه نيت، مشيتي بلاصة العز وبلاصه النخوه. الا عندك داكشي غريب جدا، داكشي خارج على نطاق زوينين. اهلا وسهلا ومرحبا، كي درتيو كي بقيتيو؟ كتعجبني ديك السيدة. كي درتيو كي بقيتيو؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كنقاد لكم حيت اخر مرة قلتو السمع جاكم مزيان، وانا راه كنقاد واحد اللعيبة باش السمع يكون ديما زوين كده. اش كتعاودوا؟ كي دايرة الامور، كي دايرة الحياة، كي دوزتو ال samedi؟ الليلة samedi soir باغا نسهر، باغا نسهر تيراران. الليلة samedi soir باغا نسهر، باغا تيراران. ندور من بار لبار تيطلع النهار، الويسكي والريكار، الويسكي والريكار. نعم زوين لباش غير باش ديما بسمه زوينة. كي دوزتو نهاركم؟ كل واحد يكتب لي شنو هي الحاجة الزوينة اللي درتو اليوم. هاي حبه، بغيت نقول لك راه حتى العديسات خاطر ما فهمتش اش كتبتي. عافاك الزين، فين صوبتي صدرك؟ صدرك على صدري غير لا ما بان فجري، وانا معك عمري داك الزين اللي وهبني. لا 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 لا. Salut Yas, how are you? Thank you so much. Hawaii effect. Et encore la lumière est nulle dans ma chambre. Super nulle. عرفتي كنت دايرة لكم السات ديال الضو وما كنديرش les filtres. تخيلوني ندير لكم فلتر وندير لكم الضو بلاتي، ولكن الضو ما عندي كندير ليه. نشوفوا هذا غير ويلي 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 هكا مزيان. Alors مايا راكي عزيزه وغاليه، شكرا اختي سعاد. مشيت للموسم مولاي عبد الله مع المرضى، مشيتي تدبري، مشيتي تدبري كاين ما يدار. بعدا مشيتي للبلاصه نيت، مشيتي بلاصة العز وبلاصه النخوه والخيورات. برافو عليك. واش البوتوكس كيبين العروق الجبل؟ لا، الا انا كاين الناس اللي عندهم العروق باينين، الا تعصرت كيبانوا العروق. كاين اللي العروق عندهم ما باينينش، ما كيبينش العروق الجبده الجبهة. مايا شنو رايك في عملية قص الشفرات؟ انا راه كتسطين هاد العملية، انا je suis contre وكتجيني c'est barbare. ما خطا الا عندك داكشي غريب جدا، داكشي خارج على نطاق الكيلوط، تقدري je peux comprendre. ولكن غا بغيتي تشبهي الممثلات د الهورن وبغيتي تقطعيهم، عمرك شي راجل مشى نقص من الجلود ديال هلاويه باش حكا ملي تكوني معاه انت ما تقوليش ناري مالو هابطين. عمر شي راجل ما مشى نقص من هلاوي، وهما كعارف راسو عندو ال défaut ناقص تيو، سيري قنعيه باش يمشي يعمرو بشوية l'acide hyaluronique، وما كيديروهاش. دابا تخيلوا ان الراجل تيو حقير وبسيط جدا وما خدامش مزيان، وتقولوا ليه خذ الدواء وسير دق فيه شوية ديال سير عمر لينا العرض، ها العرض شوية، يبدا يتعلق وما باغيش يتقتنع بالموضوع، تنوضي تتنزلي على les lèvres. Mais vous êtes malade. Prendre le risque. اش هي ديك المنطقة تقيسي فيها شي؟ واش تسطيتو انتي؟ باينة عمرك ما عرفتي شنو هو l'orgasme. شتي انتي عمرك ما عرفتي شنو هي اللذة الهنسيه، وعمرك ما عرفتي شنو هو التلذذ والنشوه و step 1 step 2 step 3، هادو ما كتعرفيهمش. كون كنتي موالفه كتشعشعي، والله ما تاخدي ال risque تقيسي داكشي. Thank you. Les lèvres les lèvres عادي، كاين اللي عندها وريضه، كاين اللي عندها ورده، كاين اللي عندها ورده على ورده، كاين اللي عندها شوية مصوفج، كاين اللي عندها درهم، كاين اللي عادي. شتي ما مطفرينو. اللي كيشوف هنا، اللي كيشوف هنا، اللي داير اللي مقسوم ديك القسمة كاع معيقه. ماكم ماكم ماكم. اللي عندو بانيو ديال الهلاوي ما مبرزطينوش، اللي عندو بيتي بيتا العصافير تا هو مخرج عينيه باغي يكوي تا هو. نوضي تي مالك حق برزطوني، يمكن ما كيشبوش ديال الممثلات ياك، نمشي نقرضهم. كارثة. اش دار لك؟ قولي لي غاش دار لك، حيت ما عرفاش مرتيني. هو كل وريده وكيديرها، وكاينه الورده المشنفه، وكاينه الورده المجميعه، وكاين الورده اللي عيب بين وبين. واخا كنقول لك عندك شي descente، عندك شي حاجة كارثية، يعني حتى في العلاقة كيدخلوا معاك ويخرجوا معاك، يدخلوا معاه ويخرجوا معاه، يدخلوا معاه، تما نقدر نفهمك. ولكن بغيتي باش تقاديه باش تولي بحال الممثلات الهورنو، انت ماشي ممثلات الهورنو، وهو ماشي ممثل ديال الهورنو. سير تكمشي بحال تقول نمشي نقص بعدا حتى الودن ما عندكش فيها اللذة، مشيتي لألد بلاصة عندك في le corps. ألد باش تعرفي راسك بربروسا. t'es barbare. نوضي نزلي على هذاك. اعوذ بالله. ولاش بغيت نعرف باغا ديري بيتي، غتدخلي تخدمي في مجال الدعاره، غتدخلي تمثلي الافلام مثل الهورنو، عندك شي OnlyFans غديري به محتوى تدخلي به الملايين صحيحه في الشهر. بعدا قولي لنا علاش اللي كنتي vraiment اللي كنتي، كل كان اللي كنتي، كل كنتي كتعرفي بالقيمة ديال كل حاجة عندك تماك ما غتقيسيهش. تنقية مزيان، كتشي غفاله نقصي منها، فهمتي؟ قاد فهمتي النظام والنقا. قولي لنا انت علاش باغا ديري ليه، علاش باغا ترديه ديال الممثلات، شنو هو المغزى؟ اقص الشفرات. الله ياخذ فيكم الحق وحق الله العظيم. Et si les lèvres ne sont pas symétriques alors؟ بعد هاد النص هذا اصلا شتي بدا من هنا، شتي قسمي شعرك هاد النص ديال هنا ما عندوش نفس الكثافة ديال النص ديال هنا. هاد العين قسميها، هاد العين ما دايراش بحال هاد العين، كلشي النص اليمين ما دايرش بحال النص اليسار. علاش كتحملوا راسكم واحد الصداع؟ تيسحب لك زعما الراجل اللي غيقول لك غادي يشدك وغتحلي رجليك وغادي يجبد السنتيم وغادي يعبر لك الشفرة الاولى مع الشفرة الثانية بالسنتيم، غيجبدو خازنو ودير قلم هنا ومعلق السنتيم وغادي يعبرهم لك. ولا يكونوا مقادين. منين جبتي ان خصهم يكونوا كيف كيف؟ منين جبتي هاد القناعة؟ شكون قالها لك؟ حتى هو سرحي يقول لي فرق هاد الهلوه ماشي بحال هاد الهلوه اصلا. شنو ما تسطيتو؟ سيري عمري داك الدماغ الخاوي، وسيري قراي، وسيري شدي الكتوبه ندغيهم سرطيهم وعمري راسك بالمفيد. le corps خاصو يكون في صحة جيدة ويكون النقا، كاين اليمين ماشي كاين اليسار. او من بعد شنو شكون هو هذا اللي انا خاصني يكون كاين اليمين كاين اليسار؟ هو عنده بعدا كاين اليمين كاين اليسار. نو تلاقيها تدخلي تدوشي معاه، تبان لك وحده نازله وحده طالعه، بعدا كلهم وحده نازله وحده طالعه. D'accord، هادي normal. علاش انت ما خاص تكون عندك؟ علاش كتقلبي باغا تكوني يكون كلشي؟ منين جبتو هادشي؟ منين وعاد باغا تبيض المنطقة؟ انت يا سمرة في حاليش باغا تبيضيه؟ منين جبتو ان البياض هو لون مهم؟ منين جبتو هادشي؟ منين؟ من الافلام ومن امك اللي حقيرة، حيت امك حقيرة حتى هي. سيري فركيه ولا جنابك زرقين، ولا سيري ديري الحنة والداد والحن. تفو، مشاكل ديال دول العالم النامي. وهو زرق ومن بعد فينا المشكل؟ واش باقيين دابا نتوما في 2025 المتابعات ديالي باقي اللون مبرزطك وغالون les taches، ومن بعد فينا باقيين كتشوفوا نتوما هادشي؟ واش باقي عافاكم نتوما المتابعات ديالي ومتبعيني سنين هادي، واش نتوما باقيين كتشوفوا باقي مبرزطكم اللون ماشي كيف كيف، وعندك لداخل شوية un peu plus très foncé على le reste؟ Il est où le problème؟ C'est ridicule. والله الا c'est ويلي خليت انايا هاد ال filtre، j'aime pas les filtres. ما كتحشموش من راسكم؟ ما كتقوليش يا انا في 2025 باقا كنهضر على اللون، واللي جاي يهضر معاك في اللون ما كت اصلا النقا هي اهم حاجة. في النقا شي حاجة اخرى من غير هادشي ما كاين والو. ونعاود نقول لكم مع من شكون انتي؟ واش داخله تمثلي الافلام ديال الهورنو؟ لا، سيري تكمشي، سيري غسلي بالماء والصابون، صابون الحجرة، ونشفي مزيان الدراري والدريات وفلاقيكم، رشي هذاك le talc sans هذاك la poudre bébé sans talc، ما خاصش يكون le talc، poudre bébé sans talc، ونشفي وتشعلي وصافي النقا. مضاربين مع الفريك وتسولها تقول لها واش عمرك عرفتي شنو هي النشوة، تقول لك شنو واش كتجيبي، واش كتعرفي شنو هي داكشي، واش فاهمه. بربي وكل كنتي فاهمه ما تحاوليش. عرفتي شنو؟ حتى كيلوط مزير ما تلبسيه، فهمتي؟ شي حتى كيلوط يقرم عليك النهار كله والله ما تلبسيه، وكنت تعرفي بقيمة ديك المنطقة. كلمة في راسكم ما يتعاود. قال لكم صحابي، قال لكم الافلام الثقافية، قال لكم الركراكي الافلام الثقافية اصلا كيستعملوا كاميرات اللي كيوحدوا اللون. وانا غير دي جي ميمو الكاميرا اللي عندي كيفاش كتخرج la couleur ديال la peau، راني انا تصدمت مني هذيك la caméra اللي كنصور بها في البحر. واو، كنقول واو، هذه غير كاميرا ماشي pro، زعما كاميرا ديال pro، bon pour les influenceuses. مالكم مالكم مالكم؟ علاش كيلوط مزير ما تلبسوش؟ تبقى حيت باقا كتلبسي كيلوط مزير، مازال ما وصلتيش للشرطة باقا كتلبسي الكيلوط، باقي كتنعسوا بالكيلوط الدريات. لا عافاكم كتبوا ليا اللي باقا كتنعس بالكيلوط تكتب ليا كتنعسوا بالكيلوط. اويلي، واخا السؤال، باقي كتلبسي الكيلوط بالنهار ما كتلبسوش les shorts؟ انا ما بقاوش الكيلوطات كيتلبسوا، ما باقين الكيلوطات اللي كبرنا بهم. الاسلوب ديال الكيلوطات اللي كاين في السوق راه ماشي صحي اطلاقا، واخا يكون القطن. هذيك الفصاله، ديك التفصيله باش كنلبسوا الكيلوط راه ما خدامش. خاصكم تلبسوا les shorts الا عزيز عليكم صحتكم وفاهمين شنو هي ديك المنطقة. ما خاصكمش تلبسوا كيلوطات، كتلبسوا les shorts بالنهار. شي لبسي شورت ديال شي ديال الدراري لبسيه ديال القطن. بقيتو فيا باقي ما فراسكمش هادشي. بداو تلبسوا الشورطات ديال الدراري، ال underwears ديال الدراري، وكاينين هنا ديال البنات. شحال من مرة وريتهم البنات ديال Patreon string. انت باقا في عصر الجاهلية. حيدوا، بغيت ندفع عليها. حيدي، ديريها ديروها، تفو عليك باقا كتلبسي string علاش؟ Bon، بالنسبة للرياضة كاينين ال underwears ديال الرياضة، d'accord، القطن ديالهم نيبرو، راه كيتباعوا في الو في Lululemon وفي هادشي، راه كيبيعوا ال underwears ديال الرياضة قطن نيبرو، هما اللي كنلبس ملي كنكون في اليوغا ولا في ال sport. OK، ما كتمشيوش تقلبوا نتوما على هادشي، ما كتمشيوش تسولوا علاش كيفاش. لبسوا الشورطات، شنو قال لكم ما تلبسوش slip؟ لبسي slip ديال الدراري، ما تبقاوش تلبسوا الشورطات، ما تبقاوش تلبسوا الكيلوطات الفصاله اللي حنا اللي كنعرفوا. Culotte non، c'est des shorts qu'il faut mettre. الدريات سيروا قلبوا علاش، سيري قلبي علاش، وديك البلاصة خاصها تبقى مهويه وما تكونش فيها une pression ولا شي خياطة دايزه شي كيلوط. في المدرسة ما نلبسش slip، قلت لكم انا ما تلبسوش slip. ما تلبسيش slip، لبسي شورت ديال الدراري. والناس اللي على برا راه كاينين الشورطات ديال البنات، باش هذيك الخياطة ما كدوش لك في الجنب ديال المنطقة الحساسة. دوك الجناب خاصهم يبقاو libres. اما string c'est une catastrophe. كتلبسي ديال النيل وياك مزيان. سيرو ما تبقاوش تسولوني trop de questions brand. سير اختي دخلي لجوجل شوفي انت على حسب البلاد اللي انت فيها. البارح ال IV therapy اللي درت fusion، فيها كلشي، فيها كلشي. ساعة ونص درت فيها كلشي تقدري تخيلي. الدورة كي كديري شو دابا خصني نجبد لكم نوريكم شورطاتي. شوية من الشورطات اللي كنشريو فيهم البلاصة فين كيشدوا الاجنحة. وثانيا كنلبس الكيلوطات ديال les règles، c'est-à-dire بيه فيه حتى كنصلو بيه فيه، هو كله culotte les règles، هو باش كنعس بالليل بيه فيه، يعني بحال les couches ديال الدراري الصغار هو ديال les règles، كله قطن، كله صاير داير قطن، كيلوطو بكوشتو بحال ديال الناس الكبار اللي مراض. ورينا هاك. كنشرب اللوينات زوينين بسوتياماتهم assortis. Je sais que vous avez les culottes de menstruation. ما كنهضرش على هادوك كنت جربتهم اللي خاصك تصبنيه من بعد، ما فياش. كانت كنديرها مني واحد الوقت، اما دابا كنطلع كنلبسو بمرة، كنوصلو الغد ليه ملي كنفيق من النعاس، فهمتي؟ ما كنبقاش بالليل مبرسطه ناري تعوجات ليا الفوطه الصحية، ما تعوجاتش. كنلبسو avant de dormir، كنفيق كنحيدو كنلوحو la douche، الشورط و les serviettes ديالي. مايا est-ce que tu me conseilles؟ ما فهمتش، طلعيني قصة مع خليجي. اش دار لك الخليجي؟ شما ورا ما بقاتش تجيني العادة. والله اختي ما كرهت ما بقاش تجيني، كنتسنى امتى ما غتبقاش تجيني. دابا نتوما مشوقين حيت باقي ما ولدتوش. اختي انا راه ولدت وتكويت حتى شبعت ودرت داكشي اللي بغيت في حياتي. انا راه كتجيني غير كنبغي نسطح راسي مع الحيط، راه داك ال changement وداك الاحساس و عرفتي عندي واحد يومين مبرسطه. انا راه كنت في المغرب كنمشي تحيدت الوالدة، كنت في المغرب وما بقيتش بغيتها والو، معقدة ما بقاتش تجي الدم، وما بغيتش تبقى تجيني الدم، ويا ربي تقاد لي تمشي عليا غدا. نتهنى منها ويلي. شنو المشاكل ديال دول العالم الثالث؟ فينك الحقيرة مولات les règles؟ تسالي اختي. ويلي حي. سليبرا كي جابت شو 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 الحقاره la pilule. علاش اختي باغا نضرب انا la pilule؟ حياتي كلها healthy، ما نوض نضرب la pilule علاش؟ فرضا انني عندي حياة سرية هنسيه، وفين خليتو les préservatifs؟ فرضا فينا علاش je sais que la pilule pas bien mais j'arrête. دابا باش t'arrêter les règles كضربي في la pilule، ما حشمتيش؟ وكنهضروا شوية ونعاود نطلع الدريات، صبروا. لازر على حاجة البنات خاصكم تخليو. دابا انا ما فهمتش الدريات ناصلين الزغب كلهم تيتون. لازر بالجناب، تحيدي الجناب وتدخلي شوية غير باش تقاديها، اما كتحيدوا الزغب مرة بمرة. قلت لكم حيت ما عارفينش شنو لاش لايق الزغب، وهادشي ماشي عيب، حرام عليكم. كتنصلي الزغب كيولي عندك تيتون ديال دريه باقا ما بلغاتش. بعدا it's really weird انك تكوني ناصله كله، ما كاين حتى شوية ديال الفرتيت ديال الزغيبه، راه c'est grave. الزغب مهم لا من ناحية الصحة ديال المراة ولا من ناحية les phéromones، ولكن الدراري كلهم هملوا، الاغلبية ديال الدراري هملوا. préservatif ممكن يتقطع وممكن ما يتقطعش، وكيتقطع حيت البنات كينشفوا كيبقاو زدك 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 زدك، c'est normal. ولا كيكملوا بالدفال، ما يمكنش préservatif والدفال. préservatif الا حسيتي براسك نشفتي وما بقيتيش شاده ستون، خاصك تستعملي le lubrifiant اللي كيمشي مع ال préservatif. نعاود نقول لكم، ها شتو الكلاخ هو هذا. ال préservatif كيتقطع. علاش كيتقطع؟ ما كتبقاش اللزوجه اولا، surtout الا كانت شي كوية ديال الجوع، فهمتي، كتبغي ما عاد تبقاي، surtout الا شي واحد محلف عليك ولا ضرب، généralement ما محلفش، ضارب عليك فياغرا ولا سياليس وكيبقى يحرد، et donc il jouit pas rapidement، انت كتكوني عييتي، et donc ملي كتكوني صافي بديتي كتعيي، مخك مبقاش شاد معاك ستون، هذاك كينشف. préservatif ولا طولتي اذا خاص le lubrifiant، ما غيتقطعش. ما كتعرفوش تشدوا الحاجة مزيان، كتلصقوها في واحد le résultat، alors que avant d'arriver لواحد le résultat négatif كاين مو كيفاش comment y remédier. كتنوض تكواي وما حطاش لوازم الشغل. donc نعاودو نقولها، وعاد اري لي داك المكبوت اللي كيقول لك j'aime pas les poils. pourquoi المكبوت ما عندكش مع les poils؟ ياك حتى tu es avec une femme، ما قلناش لك غابه الامازون وما قلناش لك داكشي سارح. دوينا على واحد المنطقة les poils فيها كيزيدوا من الرغبة الجنسيه، والاحتكاك مع الاحتكاك كيعطي واحد الطاقة زايدة ديال les phéromones وكيحمي المراة من beaucoup de choses، وانتي له كله. non، على النقاقص rien à voir، كذوب، كذبوا عليكم، كذوب. واللي كيقول لك ما كيعجبوش كاع كيبغيه كله ملط، عرفية راه طارق شي وحده عندها 16 لا ولي 16 عندها زغيبات، عرفية طارق شي حاجة صغيرة، عرفية dangereux. انا بعدا un mec qui n'aime pas les poils، c'est très dangereux. j'ai une idée ان il aime bien les petites. فين المشكل عندك les poils؟ tu es avec une femme. exactement هبه، exactement. شي واحد يقول لك je déteste les poils، تماك درتو في la case ديال hérophile. ما تسولونيش علاش، هذه القناعة ديالي. un vrai homme كتعجبو une vraie femme. un vrai homme كيبقاش قاني لك الشفرة اليمنى اصغر من الشفرة اليسرى. ناري لا مزغب اليوم بزاف ما عجبنيش. كل امك الا باغي تاكل تحير مع راسك، الا فيك شي رجوله وعندك شي تستوستيرون طالع، اللي عنده التستوستيرون طالع بقى يتحاسب معاك. النقا هي اهم حاجة، اي حاجة اخرى كلشي تخربيق. الرجال اللي فاهم ما كيبقاش اصلا يبان ليه لا لون لا الشفرة اليمنى الشفرة اليسرى، ما كيبان ليه لا زغاب. تكوني كاع ناسي واحد السيمانة ما درتيش بحالتك، تكوني يلاه خارجه من الدوش وميكه كتسني غا سهيتي وما قضيتيش الغرض، باش فهمتي. ما كيبانش ليه هادشي، ما كاينش الرجال ديال بصح كيبانش لهم هادشي، ما كيبقاوش قانين على هادشي. ناري le moine qui a vendu sa Ferrari، magnifique magnifique. ناري اللي ما قراش le moine qui a vendu sa Ferrari خطير. الركراكيه على داك ال live ديال فريدة، خاصك شي واحد كلشي ماشي كيتناقش. ولكن للاسف راه ولاو مشاكل في الهرمونات ديال الدراري. راه قلت لكم الدجاج كابر بالسيكاليم، والدري كابر ما راضعش عامين، وكابر ب les antibiotiques، كان كيدير. امو كتعطي اموكسيسيلين. مني عندو عام هو كيضرب لاموكسيسيلين، فهمتي؟ ما كيخليوش يجري حيت غيضربوا البرد. وحق الله العظيم شي واحد من la famille كانوا كيجيو عندنا، ولدو كيمشي يجري في الجرده، كيقول لها سد فماك سد فماك سد فماك، غيضربك البرد. الدري عرقان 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 عرقان، كان كيتحرك 2 minutes كله كيفزق. سد فمك سد فمك. انت كيفاش الدري كيجري كيقول ليه سد فمك؟ حيت غيضربوا البرد. بنادم كابر fragile، السفل ما كاينش، بنادم بروتينات ناقصين، اوف، فيتامينات ناقصين، ما c'est normal يبدا يتحاسب معاك. لو ما دايراش la cire انت اليوم، شنو هو؟ شنو؟ اش ما دايراش؟ اش ما يعجبكش؟ برزتك زغيبه؟ طلقي، غير طلقي، تيقي ما تسولينيش علاش، طلقي.